هادو الناس اللي عاونوا بنتك هادي وقفوا معاها؟ كاع نشكرهم، ان شاء الله يا ربي يا ربي، حاجة اللي متمنينا ربي يكملها له. كيما فرحوني ربي، ان شاء الله ربي يفرحهم، ان شاء الله يا ربي، كيما فرحوني ربي يفرحهم، ان شاء الله ربي يعطيهم صحتهم. آمين. وفاني ان شاء الله اللي يعاون بنتي وراه محتاج الدريه، ان شاء الله ندعو لها ربي يرزقها بالدريه الصالحة ان شاء الله. امين. تاع السبيطار اللي عطاك l'ambulance ثاني كثر كاع. خيرها. كاع ان شاء الله كاع، والشوفير ثاني اللي راح معنا مسكين. والطبيب هذا. بزاف. الطبيب، كاع اللي عاونونا ان شاء الله، اللي تولوا عاونونا. بالدعاء. قادة ثاني ان شاء الله ربي يعطيه صحته آمين يا رب. وينور لها طريقه. آمين. وكاع ان شاء الله ندعو لهم ربي، اللي عاونونا بالشي القليل، بالدعوه، كاع واللي جاو طلعوا على بنتي بقلوبهم الصافيين، ان شاء الله ندعو الحمد لهم لله. ربي. الحمد ان لله. شاء الله يا ربي. الحمد وراني لله. نحمد ربي ونشكره. الحمد لله. نعمه، وهذا ابتلاء من عند الله، وحمدت ربي وشكرته، والحمد لله راه ربي جزاني وشافى لي بنتي، الحمد والاخت لله. هذه تاع تلمسان اللي ايه، وفاتحه ذاني، اختنا فاتحة ان شاء الله، والله مسكينه ما خلاتنا، ضلت تعيط بالتليفون ولقاتنا وكانت عند كلمتها وعاونتنا ووصات علينا تما في ال clinique وعاونونا، والحمد لله يا رب ربي العالمين. يجازيهم كامل إن ربي شاء كاع يجازيهم ان شاء الله، اللي عاونونا كاع ربي يجازيهم ان شاء الله يا رب. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رحت تلمسان اليوم وعاونوني مستشفى تاع الأمورة، الحمد لله يا ربي. عطاك l'ambulance؟ عطاني l'ambulance وداني باليمينة محمد، كتر خيره وربي يخلي له وليداته ويحفظه ان شاء الله. الحمد لله يا ربي. وتلاقيت ناس خير تاني تما، الاخت فاتحة نشكرها بزاف بزاف. اللي داتك rendez-vous تما وقفت معاه. وقفت هذه معايا. محسنة ثاني تاع الخير. محسنة والله في الخير، الحمد لله يا ربي، نشكرها وربي يحفظ لها وليداتها، والناس اللي عاونتني تاني ان شاء الله، اللي وقفوا معايا، ناس زموره، ناس الخير اللي وقفت معايا. خارج زموره ثاني اللي وخارج عاونوك واللي تاني. بارطاجاو ثاني. الحمد لله يا ربي، كاع الناس الخير اللي عاونتني، الحمد لله يا ربي، وان شاء الله ربي يحفظهم، وقادر تاني ان شاء الله ربي يحفظك ويسترك ان آمين. شاء الله. ايوا. صح، ومن روحتي الاخر la clinique تاع تلمسان، شا قال لك الطبيب من دار لك فحوصات؟ قال لي الحمد لله يا ربي، قال لي زعما ماشي خاطر، ماشي عمليه، الحمد لله. الحمد لله، يسمى قال لك تنجمي بحال تريحي ديري ظهرك على الحيط normal، تنجمي توقفي هاكا؟ نقدر نجمع. الحمد لله يا رب. ايوا، قال لي غير الماساج شويه، الحمد لله يا رب. لازم rééducation ديريها، زعما تداوميها. نداوم. هي الحمد لله. ان شاء الحمد الله. لله. الحمد لله. وانت يا ربي يشافيك ويعافيك ان شاء الله. آمين. والناس كاع اللي بارطاجاو وكما قال لك دعاونا ثاني دعاو بالخير، ربي يخليهم يحفظهم. ان شاء الله وربي يحفظهم. امين يا رب. والانسان اللي جاني ان شاء الله ربي، بلا ما نذكروا الاسماوات، ربي ان شاء الله يستره ويحفظه ويعطيه الدريه الصالحة ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا آمين. ربي يرزقها بالدريه ان شاء الله يا رب. الحمد لله، حنا ثاني رانا فرحانين كي راكي داخل تموضي كاع لوليدك هاكا باش توقفي معاه، الحمد لله يا ربي. الحمد لله، نحمد ربي ونشكره، الحمد لله. الحمد لله، هي الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، اليوم رانا فرحانين بيكم انتوما كما وقفتوا مع هذه الأخت نجاة بن راشد، ربي يجازيكم إن شاء الله وربي يفرحكم إن شاء الله. كاع اللي عطاناش مكتوب ربي يفتح عليه بيبان الخير إن شاء الله. كاع الناس اللي زاروها ربي يجازيهم بالخير إن شاء الله. نشكرهم جميعا، كاع الناس اللي بارطاجاو واللي دعاو كاع، الحمد لله رانا فرحانين فرحة لا توصف. الحمد لله، بعد ما ديناها لتلمسان la clinique راه شافها الطبيب والحمد لله قال لها تنجمي توقفي على رجليك، لكن رجليها مازال ما ريحش، لكن تنجم تركز على الحيط. الحمد لله يا ربي، يعني العمود الفقري راه سليم والحمد لله. ساهل قالها لازم rééducation، لازم دير الماساج، يعني تداومه حتى اللي تريح ان شاء الله. الحمد لله يا ربي، حنا ما كناش كاع طامعين بلي توقف، بصح الحمد لله هذه كما قال لك دعوه الخير بكم انتم اللي راهي توقف. نشكر ربي سبحانه ثم انتم اللي عاونتونا، جزاكم الله خير الجزاء. ونشكر كذلك الصحة الجواري بزموره، نشكرهم جزيل الشكر. ونشكر خويا محمد بن يمينه اللي وقف معنا اللي داها. نشكر كذلك على راسهم المدير، كاع كل واحد باسمه، كاع اللي وقف معنا ربي يجازيه وربي يحفظكم وربي يستركم ان شاء الله.